دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوان مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. كما قلت لكم في هذا الفيديو غادي نهضر على لي طاش. دونك ندوزو مباشره. دونك اشنو هما لي طاش انديبوندون؟ ملي كنهضروا على دي زي طاش ديجا حنا هضرنا على اون طاش. دونك سي واحد لونيتي دو طرافاي، دونك واحد الجزء من واحد البروجي. دونك واحد البروجي ولا واحد الطرافاي كتخدمو، دونك كتقسمو لدي طاش باش يسهل عليك لو طرافاي ديالك مزيان. دونك شنو قلنا منين غادي نقول بلي لي طاش سون انديبوندون؟ ما معنى انديبوندون؟ هاد عندنا واحد ثلاثه ديال لي طاش غنقولهم انديبوندون، حتى وحده ما كتعلق بالاخرى. كيفاش؟ اي ان حتى وحده ما كتسناش الريزولطا، ما كتسناش شي وحده باش تكمل، ولا ان كتسنى دي ريزولطا من شي طاش اخرى. دونك هي كل وحده في بروجي بوحدو. دونك واحد الطاش ما كتعلقش بحتى شي طاش اخرى. دونك ne partage que le processeur. دونك ما كتشترك فقط ديال البروسيسور اللي كيكزيكوتيها. دونك باغ اكزومبل عندك واحد الطاش جايه من جوجل كروم، عندك واحد الطاش اخرى جايه من وورد، او عندك طاش اخرى جايه من فريفوكس. دونك لا علاقه، هذا بروغرام، هذا لوجيسيال، هذا لوجيسيال بوحدو، هذا لوجيسيال بوحدو، هذا لوجيسيال بوحدو. دونك لا علاقه بيناتهم. ولكن كاين باغفوا كاين دوطخ تيب هو الطاش ديبوندونت. دونك بارطاجون دوطخ ريسورس. دونك كيشتركوا شي حاجه دي ريسورس ou sont reliés par des contraintes de précédence. دونك ولا عندهم كيربطهم دي كونترانت بريسيدونت. دونك عندهم شي علاقه ديال وحده كتسنى اخرى. دونك هذا ان اكزومبل. دونك بحال اون شي برودكسيون كيما قلت لكم، عندك واحد الروبو هنايا وعندك واحد الروبو الثاني. دونك هذا الروبو الاولي ما غاديش يخدم حتى يدير الروبو الثاني الخدمه ديالو حتى يدير هذا. دونك هذا كيركب البناوات ديال الطوموبيل، هذا كيركب لي ديسك ديال البناوات ديال الطوموبيل. دونك هذا ما يمكنش يركب لك الرويده بلا ما يتركب الديسك. دونك الرويده كنركبوها على الديسك. دونك هذا حتى يسالي الخدمه ديالو عاد كتبدا الخدمه ديال هذا. دونك هنايا انديبوندون، حيت هذا كيتسنى حتى يسالي هذا الروبو الثاني. دونك في هذا الوقت كنقولوا بلي هاد جوج ديال لي طاش، هاد الطاش اللي كيدير هذا اللي هو لي ديسك كيركب الديسك، وهذا كيركب الرويده. دونك هي الرويده. دونك بحال هكا. دونك كان اكزومبل سامبل. دونك في هذا الوقت كنقولوا سي كان جوج ديال لي طاش ديبوندونت، متعلق، نقول وحده كتعلق بالاخرى. دونك فوالا. دونك هذا ما كان. دونك دابا فهمنا شنو هو اون طاش ديبوندونت وشنو هي اون طاش انديبوندونت. مازال دابا غادي نهضروا على اون طاش اون طون ريال. اون طاش طون ريال كيفاش اون طاش طون ريال؟ دونك ملي كنقول اون طاش طون ريال، دونك هي كترتبط بلو طون. دونك عندها دي كونترانت تومبوريل سون سومي ا دي كونترانت تومبوريل دو طون. عندها دي كونترانت تومبوريل. دونك كيتحكم فيها مرتبطه بالزمن. دونك واحد الطاش ان اكزومبل بحال كيما قلت لكم اون شين برودكسيون. عندنا الروبو 1 اي روبو 2. دونك هذا الروبو هو لو طون باش يدير لو تريتمون كيديرها في 5 دقائق، ما خاصوش يفوت 5 دقائق. علاش؟ حيت الا فات 5 دقائق لا شين برودكسيون كتحرك باش دير البروجي باش يكملوا هذا. دونك هذه الا تعطلت عندها، دونك هي مرتبطه بواحد الفرق زمني، عندها واحد الديبي عندها فان، خاص هي ما تفوتش 5 دقائق. هنا فيه دي كونتران طوبوي. دونك غادي نقول بلي هاد الطاش ديال هذا الروبو سي اون طاش طون غير، حيت هي مربوطه بالطون. دونك عندها واحد لانستون دو ديماراج، هي خاصها تبدا في واحد لو طون، وعندها انستون دو فان خاصها تسالي قبل 5 دقائق نيشان، و غولاتيف ولا كنقولوا غولاتيف لا غولاتيف ا دوطخ طاش. دونك كترتبط مع دي طاش اخرين بحال هذه اون طاش. هذا الروبو كيدير لك واحد طاش، هذا الروبو كيدير لك واحد طاش. دونك هاد جوج ديال لي طاش مرتبطين، هذا ما غاديش يبدا حتى يسالي هذا. دونك فوالا، وشاك طاش راه مربوطه بواحد لو طون. دونك هذا اون ديفينيسيون ديال واحد ديفينيسيون ديال اون طاش طون غير. دونك مزيان. دونك دابا شنو غادي ندوزو نشوفوا دي كاركتيرستيك ديال اون طاش طون غير. بما حيت حنايا لوبجيكتيف ديالنا هو يكون عندنا، حيت حنا اصلا خدامين في هذا الموديل كيربط ولا كيدرت لك لي سيستيم ديكسبلواتاسيون. دونك مزيان. دونك هذاك لي سيستيم ديكسبلواتاسيون ولا هذاك البروسيسور اللي كيكزيكوتي لك بزاف ديال لي زالغوريثم ولا بزاف ديال لي انستركسيون سو فورم دي طاش. دونك هذوك لي انستركسيون سو فورم دي طاش. دونك هذوك لي طاش خاصهم يوليو اون طون ريال، الا كانت جوج ديال لي انستركسيون مربوطين، هذه كتسنى الاخرى ولا عندها دي ريزولطا. الا عندك واحد طاش، عندك تي 1 وعندك تي 2،
هاد تي دو هي مربوطه مع تي ان، هاد تي دو كتسنى، خاصها تسنى تي ان حتى تسالي. دونك في هاد لوكا ملي غادي اكزيكوت سي بي يو، سي بي يو اشنو غادي يدير دابا؟ واش غادي اكزيكوت تي دو ولا غادي اكزيكوت تي واحد هي الاولى؟ شنو غادي يدير؟ بما ان تي دو مربوطه مع تي ان هي كتسنى تي ان حتى تسالي، دونك اشنو غادي خاصو اكزيكوتي هادي هي الاولى، عاد ملي كتسالي هادي عاد غادي يمشي كيكزيكوتي الثانيه. علاش؟ حيت هادي راه مربوطه بهادي، هاد تي دو كتسنى تي ان حتى تسالي. دونك فوالا هذا فهمتوا البرانسيب مزيان. فوالا مزيان. دونك دابا غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال واحد الطاش اون طون غيال. دونك حيت هنايا كنهضروا على لي سيستيم ديكسبلوطاسيون ولي طاش بغيناهم يكونوا اون طون غيال. يدير لورغانيزاسيون ولا لوردونونسمون، بالضبط يدير لوردونونسمون مزيان. دونك باش نفهموا مزيان العلاقه بين لوردونونسمون والطون شنو هي، شنو هو. دونك لو سيستيم ولا لو سي بي يو كيعتمد على لوردونونسمون باش يولي سيستيم اون طون غيال. السيستيم ديكسبلوطاسيون ديالك باش يولي اون طون غيال، اشنو خاص السي بي يو شنو خاص يستعمل؟ خاص يستعمل لوردونونسمون. هذاك لوردونونسمون شنو كيدير؟ كيدير ليه لورغانيزاسيون ولا كيدير الجدوله ديال هذوك لي طاش، كيشوف لو بلو بريوريتي اللي عندها الاسبقيه ولا الاولويه خاصها دار باش اكزيكوتا. كما قال عطيتكم انا مثال ديال تي 1 و تي 2، حيت تي 2 كتسنى حتى اكزيكوتا تي 1. دونك هنايا كيدير الجدول شكون اللي غادي تسبق الاولى على كاين بزاف ديال لي كونديسيون من بينها الا كانت هذه كترتبط مع هذه ولا كتسنى الريزولطا. دونك تي 1 هي اللي خاصها تيكزيكوتا الاولى عاد تي 2. فوالا دونك هنايا كنفهموا لو برانسيب ديال ولا العلاقه بين لوردونونسمون والطون. دونك السي بي ولا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون كيعتمد على لوردونونسمون باش يولي ان سيستيم اون طون بكل بساطه. مزيان. دابا غادي ندوزو نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال اون طاش اون طون غيال. هادي اون طاش، دونك هادي هذا واحد لاكس ديال لو طون، مده زمنيه ولا لاكس دو طون، وعندنا واحد 16. هادي سي اون طاش واحد 16. دونك شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها؟ عندنا هاد لي كاركتيرستيك، عندها ايغ زيرو. شنو هو ايغ زيرو؟ هو لا دات دو ريفاي، لا دات فاش كتنوض للطاش باش كتبدا الطاش، هذاك الوقت فاش غادي تبدا الطاش. دونك هنا سي شنو هي لا كاباسيتي ديال هاد الطاش. كيفاش لا كاباسيتي؟ واحد الطاش انت باش تيكزيكوتا 5 دقائق، دونك السي ديالها هو 5 إيكالا 5، السي ديالها إيكالا 5، حيت هي المده الزمنيه اللي خاصها باش تيكزيكوتا كلها، ولا هذيك لا كاباسيتي ديالها شحال خاصها من الوقت باش تيكزيكوتا كومبليت. مزيان. و شنو هو البيريود؟ شنو هو البيريود؟ هذا هو البيريود من البدايه حتى البدايه. دونك هذا هو البيريود ديالها. كل ريفي هذاك هو البيريود ديال شاك طاش. دونك قلنا لا دات دو ريفي متى كيبدا، متى كينوض غير كينوض كيوجد باش يبدا. هنا ما كيبداش بالضبط، ولكن غير كيوجد باش يبدا. كيكون صحيح كيكون ناعس، لاطاش كتكون ناعسه. و في اغ شنو هو هذيك لا دات هي اللي كنقولوا ليها لا دات دو ريفي، كيتنوض من النعاس. اون فوا كنعطي ليه سي بي يو كيعطي ليها لوردر باش تيكزيكوتا، عاد كتيكزيكوتا. المهم خاصها تكون فايقه ما تكونش ناعسه. مزيان. دونك السي بي يو كيفيق هاد لاطاش باش الا عطاها لو طون. فوالا هنا فيه قلاطاش ديالك، ولكن ما بدات حتى لهنا. دونك هذا الا اعتبرنا زيرو هذا واحد، هنايا نقولوا 5. فوالا دونك 5. دونك السي ديالها ايكال 4 في هاد لو فوا ايكال 4. دونك نوضناها في تي زيرو وما تيكزيكوتات حتى الواحد حتى الدقيقه الاولانيه. مزيان. دونك المفهوم ديال البيريود راه كيكون معروف. دونك في هاد لوكا الا كانت لي زيطاج بيريوديك، هنا ما كنهضروش على البيريود الا اللي كانت 16. هاد 16 بيريوديك اي انها كل بيريود كتعاود، مزيان. والدي شنو هو الديلي كريتيك؟ هو الديلي شنو هو الديلي كريتيك ولا الديلي ماكسيمال؟ هو شنو هو في الشيما؟ هي المده الزمنيه بين الوقت باش نوضنا لاطاش، لو ريفي ديال لاطاش، اي دي زيرو. شنو هو هاد دي زيرو سيدي؟ دي زيرو هي لي شونس، هي ملي امتى غادي نهضروا عليه سي لاطاش اي كونتران اي لي كونترانت ستريكت.
الا عندها ديك ان كونترانت، الا عندها دي كونترانت. كيفاش عندها دي كونترانت؟ دونك واحد لاطاش كتسنى لاطاش اخرى باش تسالي، دونك عندها دي كونترانت. كاين واحد طاش اخرى كتسنى فيها باش تسالي، دونك عندها دي كونترانت. دونك عندها واحد المده الزمنيه ما خاصهاش تفوتو، عندها واحد الديلي ما خاصهاش تفوتو. كيما قلت لكم هنا ان روبو يغدو عنده واحد اوبيراسيون خاص يديرو في 5 دقائق، ما يفوتش ليا 5 دقائق اسيدي. دونك هنايا المده الزمنيه ولا الديلي ماكسيمال شحال هو 5 دقائق، ما خاصوش يفوتو، ما خاصش يفوت ليا 5 دقائق. من فوا كنوضو دونك خاصو واحد المده الزمنيه، هذيك 5 دقائق ما خاصوش يفوتها. حيت علاش؟ حيت راه كاين واحد الطاش اخرى غادي تبدا. حيت هنا كما قلت لكم ما خاصوش يفوت 5 دقائق. علاش؟ حيت هذيك لاشين دو برودكسيون غادي تتحرك. اون فوا الا فات 5 دقائق ومازال ما كملش، دونك البروجي ما كيكونش، دونك كيوقع لنا مشاكل. دونك الشين دو برودكسيون كتحرك في 5 دقائق مزيان. دونك دي لي كريتيك هو دي لي ماكسيموم ما خاصوش يفوتو. و دي هو لي شونس كيفاش كيتحسب، هو ار بلس دي. دونك باش نحسبوا دي اللي هو ار هاد لا فالور زيد عليها انت راه كتعطيك دي زيرو. دونك الا كانت هنايا زيرو و دي فيه 5، دونك شحال؟ زيرو زائد 5 كيعطيك 5 هنايا. فوالا مزيان. دونك هادو هما اهم لي كاركتيرستيك ديال اون طاش، اهم لي كاركتيرستيك ديال واحد الطاش، طاش انفورماتيك. كما كنقولوا سيتي اون طاش اون طون ريال. بزاف بالضبط كنقولوا اون طون ريال، حيت هي عندها دي كونترانت طومبوريل كما هضرنا. حيت هنا توجور il dépend de temps، توجور il dépend de temps. هنا كنهضروا اون فونكسيون ديال لو طون، داكشي علاش سمينا اون طاش طومبوريل ولا اون طاش اون طون ريال. مزيان، عندها واحد ديبي وعندها اون فان. مزيان. دونك الاخوان كنتمنى ان الشرح كان مزيان، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا على لي زوردونسمون وغادي نبداو الخدمه ديال المعقول. غادي نشوفوا هاد لي كاركتيرستيك كلها كيفاش غادي تنفعنا باش نحددوا اشنو هي لاطاش اللي غادي تبدا، اشنو هي على حساب لي زالغوريثم اللي ليوتيليزاسيون. حيت زوردونسمون كيوتيليزي بزاف ديال لي زالغوريثم، كاين بزاف ديال لي زالغوريثم. ان شاء الله غادي نشوفوهم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. غادي نديرو دي زيكزومبل باش نعرفوا شنو هي لاطاش على حساب كل الغوريثم كيعرف اشنو عنده دي كاركتيرستيك باش كيعرف اش من طاش غادي تسبق واش من طاش اللي غادي تكون هي الاخرانيه. دونك اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.